أسمعت يوما في نشرة أنه بعد زلزال مال الهرم؟ أسمعت بعد كل ملمة أن شعب مصر وإن اهتز انقسم؟ هذه البلاد التي قالوا عنها دائما وتد العرب لا تنتسب إلى أحد، بل من أرضها بدأ النسب. هي أكبر من أي حضن يحتويها، هي أم الدنيا بكل ما فيها. من عمر هذه الدنيا وأرضها عامرة، فلا تقلق، هنا القاهرة. تذكر أن مصر يوما من سفح وقارها، وكم أتاها الغدر من يمينها ويسارها، وكم حاولوا أن يهدموا يائسين مجد هذا البلد، وسخروا كل حاقد واستعانوا عليه بالنفاثات في العقد. فرتل في مصر كل والد وما ولد، ومن شر حاسد إذا حسد. ودائما ما تنتصر وتتلو هذه الشعوب الثائرة بيان رقم 1: لا تقلقوا، هنا القاهرة، هنا القاهرة. مصر التي كانت نخلة عند العواصف، مصر التي أرادوها خائفة فكانت ملاذا لكل خائف، مصر التي ديدنها أن تكون كتفا لكل شقيق وجار، تبني بحنكة سياستها فلا تغضب، ومهما جرها خصم إلى دائرة الوخل لا تذهب. مصر التي تعرف في السياسة كيف تكون كل الجد مع خصمها حين يظنها تلعب. مصر التي تحسب كل خطوة فلا تقامر، مصر التي تتأنى فتسعى بكل خير لأشقائها وتبادر، فتسمع حين تشتد الأزمات وتضيق الدائرة: أنجدونا يا أبناء النيل بمبادرة، فيجيء الرد بحزم وعزم. لا تقلقوا، هنا القاهرة. تأمل ستجد أن مصر منذ عهد جدودها لآلاف من السنين ما تغيرت حدودها. فيها يذكر النيل وتذكر مصر بنيلها. أتظن أن واهما يفكر بامتلاكه ناصية القرار حتى يبيع؟ أتظن أن مصريا رضع كرامة سيسكت عن حق إذا ما رأى حقه هذا يضيع؟ مصر يا هذا هي التي علمت الجميع أن اليد التي تعتدي على الكنانة تقطع، وأن راية النصر ما نكست يوما لترفع. هذه الشعوب من فكت أن تكون يوما ثائرة، فتذكروا كل ما ضاقت حلقاتها. لا تقلقوا، هنا القاهرة، هنا القاهرة. من ذا ينكر أن في مصر كما في غيرها وجع؟ من ذا ينكر أن فيها ألما، وأن فيها من انكسر يوما ومن بكى ودمع؟ لكن الشرف في أبناء هذه الأرض عادة، هم فوق صدر الزمان قلادة. قالوا لهم إنكم فقراء ولكم في هجرتكم من هذا البلد تجارة، فما تاجروا. قالوا لهم إن جيب المحتل مليئة وقبضته شديدة، وإنه سيغنيكم من عوز وجوع، فما تآمروا. حاصروهم، حاربوهم، قاتلوهم، ولم تسمع منهم إلا اصبروا يا أبناء مصر وصابروا. فظلت بيوتهم بالكرامة عامرة، وأينما يممت وجهك سترى وتسمع. لا تقلقوا، هنا القاهرة.